السلام عليكم حبايبي. اليوم ان شاء الله اليوم غندير معكم فيديو ديال القهوة ديال ال caramel، double caramel اللي كتاخذ يعني في الكافيات. اليوم ان شاء الله نشارك معكم يعني قهوة كتجي الصراحة زوينه، قهوة بالثلج مثلجه بالكراميل وبالكريمه، كتجي هائله. كاين كاس ديال الحليب ونص كاس ديال الثلج، جوج معالق كبار ديال الكراميل، يعني الكراميل يعني ماشي sauce caramel، يعني الكراميل جوج معالق. تجي الصراحة قهوة باردة، يعني كتاخديها في الكافيات، يعني كتاخدي قهوة زوينه. جوج معالق ديال السكر على حسب الذوق، كاين اللي كيبغيها حلوة بزاف، كاين اللي بغاها شويه. المهم جوج معالق ديال السكر. الحليب راه كنديرو في الاول، حليب ونص كاس ديال الثلج ومعلقة كبيرة ديال قهوة سريعة الذوبان. هادشي كلشي ان شاء الله نديروه ونخلطوه في الخلاط مزيان، يضرب مزيان، تتكسر داك الثلج وكلشي، تخلط الكريمة. هنا الكريمة انا خلطتها، يعني كريمة هي la crème chantilly طلعتها. من بعد ان شاء الله ما طحنا هاد القهوة، صراحة كتجي زوينة والله، كتجي يعني خصوصا في الصيف وبالكراميل كتجي واعرة. ها هي من بعد ما تخلطت ان شاء الله. هنا عندي crème caramel اللي كيدار على الحلويات، كيدار على يعني على كل على la glace، كيدار على كلشي. نديرو واحد شوية في هذا الكاس. المهم بحال الطريقة اللي كيديروا في الكافيات، بحال الطريقة. انا عند نفسي كتعجبني الصراحة. صافي، ودابا ندوزو فوق منها ال crème chantilly باش كتجي لذيذة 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 صراحة، يعني كتغير، يعني كتمشي للكافيات كتاخديها بالثمن، يعني تقدر تصايبها في الدار. صافي دابا من بعد نديروها كاملة بحال ما هكذا. او لا لا صافي ماشي مشكل، داك الزيت اللي كيطيح تما نحيدوه، ما نديرو به. وها القهوة ديالنا باردة ب la crème وال caramel، كتجي سهلة ان شاء الله بالصحة والراحة. صافي، وكنزينوها من الفوق بال crème caramel كمان. ها هي القهوة ديالنا بالكريم والكراميل، كتجي مثلجه خصوصا في الصيف، يعني في الصيف يعني كتبغي القهوة، يعني الصراحة في الصيف قهوة باردة. ها هي بالصحة والراحة ان شاء الله. المهم انا شاركت معكم القهوة ديالي. نتمنى كون تجربوها، اللي تيبغي قهوة باردة بالثلج مثلجه نتمنى تجربوها، راه ساهله ما فيها حتى شي حاجة. ايوا نتمنى اللي شاف la vidéo وعجبو دير تعليقات زوينين وشي. المهم ما تنساناش من الجرس باش توصلوا الجديد.